اليوم راح نسوي تحدي تشيبس الحامض مع الحار مع المصور. يلا نبدأ به. يلا هسه راح ناكل. شوف نخلص قبل. أحب أعزائي المشاهدين الشباب يكسر العقاب. يلا هسه نجي. انت ليش صرت المصور زي اخي الشمس حار؟ لا حار فلفل يا اخي المصور. فلفل حار. حكم نحطك سيلفي ما قل لي. مرحبا أعزائي المشاهدين. راح الأداء وصلنا 50 مشترك. راح نوزع بسكلات للولد وللبنات نوزع هديات. خلينا نعوف نرجع ناكل. نخلص من المشترك. أقول نستلم. نقول ايش ولا كلام. نقول على محمود المصور. نقول محمود يلا اكل. محمود هو مطلع فرصة. محمود ايوه انا خلصت السبس. بقينا بس اني بعد سبس. بقينا بس اني مصور. محمود انا خلصت هذا. بقينا بس اني زين. مصور بعد مصور صرت خلاص تجيب بس حتى اكل شلون يعني؟ اشوف واحد ياكل من خلص شبه. زي كذا بحس المي. راشد ايش قد بقى؟ لا تسوي راشد وعلى قد بقى. نعفو نسينا حيدر. كمل محمود المصور. كمل الشيبس مالت الحار.
كملنا. والعقاب إلى حيدر رافد المكسور. جوفي سكين هو شوية هاي شوية بقت بيدها، قصدي بيد محمود. محمود وخر يديك. محمود محمود كملت؟ هاي شلون ياكل محمود. خلاص انا بس راح اروح الدكن وبسمع وحاجيكم شغله. انا هسه اشتك بكو الشجرة هي هاي شغله زينب. باوع كنا تشوف اصحاب. تعرفوني هذا التبس شافوا هسه كمل ولعب اقرا هنا اقرا. يا الله النظام والله انا ما ادري قلت كلمه غلط. استغفر الله جنات. كم محمود تصير وتقفل الهذا محمود لا توقف الصابوره قصدي العماد. شافورك طافر حكم ترى يا جماعه هاي اخير لحظه راح نسوي بالقناه مال التحدي. ادركنا يلا طايره راح اسلك يا سلك راح اكل. والله ما جوعت راح انام. شوفوني انا بس حاطه انا وجهه وسخ ما هو شو وسخ ما تسوي شيء. شدوا احنا بنرقص. هسه العقاب راح نلعب. العقاب هو في العاب سود. ترى هو العقاب محمود هو القناه يصور المصور. وقف الفيديو قال لنا راح يمسح وجهه. يلا نبدا نقوم. باعونا. هذا الفلفل من امريكا جانا ترى بس هو ما يبين. باعه هذا. افتح يدك. هاي لا هاي يلا كاف. شلون الجاهل اخلي له نكتة اكل. بسم الله الرحمن الرحيم السكر بياكل بسم الله عقب قول بسم الله الرحمن الرحيم. طبت فاره بالطحين. اكل. بسم الله الرحمن الرحيم طب صفار الرحيم يا رحيم بالهادي هذا يسمونه باعون شو راح اكل حتى الرام راح اتعاقب معك. هو خلصته. تجي كذب علينا محمود
مصور وطلع بالناس ياكل شوربة بالليل ويفسر وايد. آسف على التعليق السلبي. أنا آسف على التغيير. العفو مو الكلام السلبي. الكلام السلبي. خليها شوي. لا تنتهوا نهاية الحلقة. لا مو لا تنتهوا. لا. إيه مسابقات. يلا لا تنسون الاشتراك بالقناة وفعلوا الجرس وترفعون لا تنسون اشتراك ولايك. الدرس الحار. هذا ترى ما يسمى تشبوس. وهذا يلا محمود طفي الايباد. طفي الكاميرا.